خالة، هاي خيرية ساحرة ساحرة. نارين، باعي شو اقول لك، انت هسه اخذي المفتاح وروحي على البيت، طلعي اللحم من الثلاجة واني اشتري خضروات واجي اني وياك نقعد ناكل. ها؟ كل زين والله تسوين خالة. يلا اني رايحة. يلا يلا، ديري بالك. يا يمكن هذا عاطل، يا الكارت مالتي بقى هنا ما يطلع. يا الله، باع حظي، بكل هاي البلد ما لقيت غير هذا العاطل. يلا اشتغلي يلا. عندك مشكلة خالة؟ لا تسأل ابني، الكارت مالتي بقى هنا، لا هاي تشتغل ولا الكارت دا يطلع، ما اعرف شو اسوي، بقت هيك. لا تخافين ابد خالة، ذاك اليوم هم صار وياي نفس الموضوع، خابرت خدمة الزباين رأسا لغوا الكارت مالتي. تفضلي خابري من تليفوني، خلي يلغون الكارت مالتك، هنا مكتوب رقمهم. تفضلي. صدوق؟ الله يرضى عنك ابني. لا سامح الله، ترى اكو حرامية ونصابين، عيني لو الكارت مالتك يجي بيد واحد كل فلوسك تروح، لا سامح الله. اسم الله، الله دزك الي ابني. اخابر هذا الرقم؟ اي خالة، هذا الرقم. تمام، الله يحفظك ابني. استخدمت تليفونك. خالة فدوة إلك، ليش ماكو إنسانية؟ تفضلوا، أنا من مركز خدمة الزباين بالبنك. أهلا وسهلا. أول شيء أريد أقول لكم المكالمات راح تتسجل لضمان حقوقكم. شلون أقدر أساعدكم؟ ابني هذا الجهاز ما سحب الفلوس مالكم اللي ببغداد عاطل، هسه الكارت مالتي بقت بيه، كل شي سويت وما طلع الكارت. ست اهدئي، وهسه اضغطي زر الإلغاء وأخذ الكارت مالتك. دست بس ماكو شي، نفس الطاسة ونفس الحمام. افتهم الست، إذا ما صار اضغط الزر اللي جوا زر الدخول، آخر دقمة. هم ماكو شي، انطيني الكارت مالتي انطيني. خالة هدي راح تكسرين الجهاز، بعدين يخلوك انت تدفعين فلوس. والله والله صحيح حكيك، يخلوني ادفع غصبا عني هم. عيني اهدئي وجاوب الاسئله اللي راح اسالك اياها. الكارت مالتك بدقيقتين راح يكون بيدك، ممكن تقولين تاريخ ميلادك واليوم والشهر والسنه؟ 14/8/1967، بس العالم يقولون ابد ما مبين عليك. يعني ما ابين اكثر من 30. الله خالقني حلوة من أساسي مثل كليوباترا. تمام عيني. تتذكرين التسلسل مالتك؟ لا ما أتذكر. أو والله لو تتذكرين الرقم كان كلش سهلة ونفض الموضوع. بعد ايش راح نسوي؟ تتذكرين الرقم السري مالتك حتى نجرب منه؟ إيه، أعرف الرقم السري 1 2 3 4. أنا سويت هالرقم سهل حتى ما أنسى. أنا فتت على الرقم بس ما يشتغل، مبين هاي مو من عندنا، آسفين ما نقدر نساعدكم. يا زين هسه ايش راح يصير؟ بلكت الكارت مالتي يجي بيد أحد. لا تخافين ست، أنا هسه راح أدز جماعة الصيانة هناك، من يطلعون الكارت مالتك راح ندزه لعنوانك، أنت رجعي للبيت وقلبك مرتاح. يا صدوق؟ ايش قد حلو، ايش قد حلو، أشكرك هواية ابني، مع السلامة. حلال عليهم، ايش قد حلو يشتغلون هذولا. قال احنا ندز جماعة منا يطلعون الكارت منا، وقال لي من يطلعون الكارت مالتك راح يدزولك اياه للبيت. اشكرك هواية على التليفون، تسلم. العفو خالة، اني بالخدمة. تعال هنا شو يا حلو. خالة خوش فلوسك وبحسابها من ملايين، بس باليوم ما يصير ينسحب بس 1,500,000. خلينا نسحب 1,500,000 والباقي نصرفهم بالسوق. خوش. يلا امشي امشي امشي.